عسلامة ومرحبا بكم كالعادة لاجونس ليدرز ايموبيليي تودكم باللي ميور زوبورتونيتي. اليوم جبنا لكم دوبلكس حلو برشا موجود في ريزيدونس بون ايموبل في خلينا نقول في النصر 2 زون مزيانة برشا فيفونت على الاخر، والايموبل نتاعنا ديني ان اوتيل 5 ايتوال على خاطر بالحق بيان غاردي اي بيان سيكوريزي، فيه سيستيم انتيليجون دوموتيك حاجة دونك بور لا سيكوريتي لو كونترول، فيه زاده سيستم d'alarme collectif وعندنا سيستم دونك دي زونفوماج او كاو فما انسوندي ولا حاجه نلقاو السيستم هذايا يجبد الدخان الكل لبرا باش ما يضروش العباد. زاده نلقاو في السوسول والباركينغ عندنا سيستم غيا دونك روبيني انتي انسوندي. بالحق كل شيء في المبلغ نتاعنا اليوم اوت ستاندينغ وحاجه لوكس برشا. وتوا باش نخليكم تشوفوا الدوبلكس. نبداو الفيزيت نتاعنا. دونك دوبلكس متكون من صالون ومعاه كويزين ايكيبي وسال دو بور انفيتي. في الايتاج نلقاو دونك دو شامبر كوشي ومعاهم سال دو بان، حاجه مزيانه برشا. باش نشوفوا مع بعضنا توا الصالون نلقاوه سباسيو بالكدا كارلاج ماربر بلون ماسيف وعندنا البي فيتري هذيا. دونك احنا في السيتيام ايتاج الفيو مزيانه برشا كيما قاعدين تشوفوا. دونك بالحق حاجه محليها على الاخر فيو هكايا وكيفاش البي فيتري اورينتي بالحق مزيانه. نلقاو الالومنيوم نتاعنا اون بلون ستور الكتريك وعندنا دونك في الصالون عندنا شوفاج سنترال وكليماتيزور ونلقاو ستاف نتاعنا ديكوري افيك دي سبوت. دونك هذه السالدو نتاعنا نلقاوها سباسيوز، الكارلاج نلقاوه بارتير، نلقاو زاد الفايونس لهنا شوفوا معايا محليها دونك نقشيت هكا وديكوراسيون مزيانه برشا عطات هكا اكلا وروح هكا. السالدو نتاعنا نلقاوها ايكيبي بار فاسكو بلون اليمون اون بوا كيما قاعدين تشوفوا وين نحطوا فيه الحاجات اللي نستحقوهم. ميغوار السانيتير نتاعنا انكاستري دو لامبورتاسيون، روبيني روكا حاجه لوكس برشا. وكالعاده نلقاو في السالدو دونك شوفاج سنترال انستالي وستاف نتاعنا ديكوري افيك دي سبوت. نوصلوا توا للكويزين اللي نلقاوها سباسيوز. دونك نلقاو الكارلاج نتاعنا غري دون لا ماس وكولور غريس، ونلقاو الفايونس نتاعنا هكا ديكوري موزايك محليها على الاخر. لا كومبينيزون دي كولور عجبتني برشا. كويزين نتاعنا équipé par haute et plaque à feu four encastré، ونلقاو زاده بليزيور ارانجمون باش نحطوا فيهم قضيتنا. وما نسيوش زاده الفونيتر الكبيره دونك اون الومنيوم بلون وفيو مزيانه برشا. دونك الكويزين نتاعنا تحل على سيشوار صغرون كيما هكا. دونك خليكم تشوفوه تنجموا تستغلوا تحطوا فيه الحاجات الزايده اللي عندكم ولا الماشينه لافي. دونك كما قلت لكم دوبلكس نتاعنا سيكوريزي بالكدا نلقاو زاد سيستيم دوميتيك حاجه مزيانه برشا. دونك تكتيل تنجم تتحكم ا ديستونس في دونك شوفاج والا ستور والا فيديوفوني زاده. وزاده نحب نحكي لكم على البورت اللي نلقاو البوا فرين حاجه لوكس برشا وفيها سيستيم انتي انتروزيون او كاو حد حاب يدخل للدار ولا حاب يخلع الباب. دونك حاجه بيان سيكوريزي توب. هكا نكونوا كملنا البارتي جو باش نتعداو للبارتي نوي ونشوفوها مع بعضنا. نجيو تويكا للبارتي نوي نتاعنا نلقاو فيها دو شومبر كوشي ايدونتيك ومعاهم سال دو بان. دونك شومبر كوشي الاولانيه دونك سباسيوس بالكدا البارتير نتاعنا غري دون لا ماس كولور غريس وعندنا دريسينغ على كبر الحيط كيما قاعدين تشوفوا. دونك فوالا عندنا لي زيتاج من هوني وفما حاجه باش نوريه لكم تنجم هوني تعمل عندنا بري انستالاسيون تاع التلفزيون تنجم انت تحط تستغلها باش تحط التيفي نتاعك. اي اون بلوس عندنا فينيتر مزيانه افيك سيكوريتي من غاديكا. دونك كيما قلت لكم الومنيوم بلون دوبل فيتراج والفيو المزيانه اللي حكيت لكم عليها. والدوزيام شامبر كوشي دونك هي ايدونتيك الاخرى جوست عندنا دوبل فينيتر وعندنا زاده ميم كاركتيرستيك كيما شامبر الاخرى. البوا نتاعنا نلقاوها فرين ونلقاو الفيو بانوراميك دونك اللي تحل بريسك على النصر الكل. كملوا بارتي نوي نتاعنا بالسال دو بان اللي هي كومونيكونت لدو شامبر. دونك نلقاوها سباسيوس فيها البينوار ان فاسكو بلون روبيني روكا حاجه لوكس ميغوار و اليمون لهنايا
باش نحطوا فيه الحاجات اللي نستحقوهم الكل. نلقاوها زاده ايكيبي باغ ان شوفاج سنترال، الكارلاج نلقاوه غري دون لا ماس، والستاف نتاعنا ديكوري. كملنا الجزيز نتاعنا وحبيت نفكركم بالسوبرفيسي نتاع دوبلكس، هي نلقاوها 130 متر كاري، دونك حاجه سباسيوس بالكدا، وزاده موجوده في امبلاسمون ياسر طياره. نحكيو على نصر 2 ايموبل بيان سيكوريزي كيما حكيت لكم، وزاده سوق مزيان برشا. كلمونا بور بلوس دانفورماسيون، تلقاونا ديما على لي ريزو سوسيو فيسبوك انستغرام يوتيوب ليدرز ايموبيليي، وكالعاده معنا نحن انت تنجم تكون البروبريتير.